السلام عليكم حبيباتي مشتركاتي الغاليات، نقول لكم مرحبا بكم اليوم في هذا الفيديو جديد. كما العاده قبل ما نبداو نقولوا بسم الله، نصلوا على نبينا محمد خير خلق الله. نقول لكم هنايا البنات قبل ما نبداو قبل ما نديروا حتى حاجه، روحي حبيبتي ديري لي لايك وديري ابوني الا ما راكيش مشتركه في القناه، هكذا باش تكوني واحده من العائله. اليوم حبيباتي كما راكم تشوفوا هنايا الكروطه، درت لكم هذه الوصفه شابه بزاف واقتصاديه. ديريها للمشتى كعوله الا كان عندك الكروطه وصبتيها تكون بثمن معقول. كما راكم تشوفوا هنايا ما غاديش نقول لك المقادير بالضبط. تجيبي الكروطه كيلو 2 كيلو 3 كيلو اللي كان عندك، ديريها هكذا قطعيها شرائح ولا دوائر، ديريها تغلي، ديريها في الماء ديريها تغلي. كما راكم تشوفي هنايا درت لها نص حبه تاع ليمون ودرتها تغلي. هنايا قد ما غلات ونقص هذاك الماء اللي كان فيها ولا نص الكميه، وتشوفيها باللي بدا يدخلها الطياب، نحيها من فوق الغاز وندير لها 2 مغارف تاع لافاني، ندير لها عود تاع قرفه وندير نص ليمونه واحده اخرى نحي لها القشره ونقطعها مع هاد الكروطه كما راكي تشوفي هنايا. وهنا انا عندي كيلو ورطل تاع كروطه، ندير لها رطل تاع السكر. كما راكي تشوفي هنايا استعملت نص تاع الكيلوغرام، نص كيلو تاع سكر. نعاود نردها فوق النار قد ما يتقل لنا هذاك الماء ويولي خاطر يولي معسل. نعاود كما راكم تشوفوا هنايا امام حتى اللون تاع الكروطه يتبدل. نجيب هنايا روبو فاش نطحن هذاك الخليط اللي عندي يولي لي بهذا الشكل، هكذا تحصلي على معجون ولا مربى الكروطه، يجي بنين بزاف كي تاكليه والله ما تعرفي باللي كروطه. كما راك تشوفي هنايا انا كنت خادمه من قبل ونديره في الثلاجه يقعد لك مده طويله وانتي تاكلي فيه. نقول لك حبيبتي ما تنساش الاشتراك والجيم والبارطاج. كما راكي تشوفوا هنايا هذا هو المعجون ولا المربى اللي تحصلنا عليه، هايل بزاف يستاهل التجربه. نقول لكم مع السلامه حبيباتي، الى فيديو اخر ان شاء الله. باي باي. رفعته